حبيبتي يا نور عيوني، بس زكاة عينك حطي لي هالفنجان عندك احسن ما ينكب، حرام. حبيبي يا ابن عمي، هاتوا هاتوا لقلك. الله يخلي لي اياك يا رب، شو بحبك، لك انت احلى مرة بالعالم. لك ويخلي لي اياك يا ابن عمي، ان شاء الله تقبر قلبي يا ريتك. لك لا اله الا الله، يا مرة يا بطيخة يا ضرابة السخل، لك شو صار بالغدا؟ لا اله، لك شو شايفني عم اعمل؟ ما انا عم اطبخ يعني انضرب على قلبي؟ لك عم ترد بوشي، لك قسما بالله هلق بأرض بطلقك، والله ما عاد استحملك انا نهائيا، عيشي معك ما عاد اتحمل انا. العمى. الواه الواه، على اساس يعني انا مبسوطة عنك، قسما بالله لولا اولادك يمكن ما بضل ولا ثانية بهالبيت، انا رايح اضب اغراضي وروح.